اهلا بيكم. الفيديو النهارده هنركز فيه جدا على الناس اللي بتشتغل في مجال طباعة المنسوجات او مجال تصميم المنسوجات او تصميم التكستايل ديزاين، واقول لحضرتك ازاي تظبط اعدادات البرنامج، واجهة البرنامج، الادوات بالبرنامج، الخيارات اللي موجودة عندي والمنيو وغيره، وكل الخيارات اللي هي لازم تكون مظبوطة على البرنامج عشان اقدر بكل سهولة ويسر اتفاعل معاه وانتج عليه تصميمات خاصة بالمنسوجات او تصميمات خاصة بطباعة المنسوجات. قبل ما نبدأ الموضوع بتاعنا يا ريت لو سمحت اشترك في القناة وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد، ولو عجبك الفيديو اعمل لايك وشيره لاصحابك، ويلا بينا نبدا الموضوع وان شاء الله هنلاقيه سهل. واحده واحده كده مع بعض هنشوف المعلومات كلها بكل دقه وبساطه بحيث ان احنا نوصل لافضل تجربه استخداميه مع برنامج الفوتوشوب. تعالوا مرة تانية وأكلمكم بقى على الإعدادات المهمة جدا في ضبط واجهة برنامج وأدوات وخيارات الفوتوشوب عشان نقدر نشتغل عليه تصميم طباعة المنسوجات أو تصميم المنسوجات بصفة عامة. في البداية هنحاول بس نظبط الإعدادات اللي موجودة عندنا. فأنا عايز أقول لحضرتك إحنا ليه بنظبط الإعدادات دي. فإحنا بنظبط الإعدادات علشان إحنا شايفين إن الفوتوشوب بيشتغل في أكتر من مجال وبيتعاون مع أكتر من مصممي 3D، مصممي الدعاية والإعلان، مصممي الفوتوغرافيا والسينما. كتير جدا من المصممين بيتعاملوا مع الفوتوشوب، فكتير جدا منهم ليه احتياجات واحتياجاتهم مختلفة. فعشان كده الفوتوشوب مليان بالخيارات اللي ممكن تساعد كل مصمم من المصممين اللي احنا بنتكلم عليهم دول. لكن احنا في مجال طباعة المنسوجات او تصميم طباعة المنسوجات او تصميم المنسوجات عايزين بعض الخيارات البسيطة جدا اللي بتساعدنا على سهولة التعامل مع البرنامج وتسهل علينا العمل والتصميم على برنامج الفوتوشوب، بحيث ان انا اخلي الفوتوشوب يبقى فوتوشوب فور فاشن او فور تكستايل ديزاين. فهقدر اغير بعض الاعدادات البسيطة اللي من خلالها اقدر احصل على تجربة استخدام رائعة عن التجربة العادية اللي بيستخدمها اي مصمم. هنشوف بكل بساطة كده. في البداية انا طبعا لما احنا بنفتح البرنامج في اول مرة المفروض ان بيكون عندي اول حاجة خالص بتقابلني وهي الهوم بيج اللي موجودة عندنا دي. فاذا كانت الهوم بيج دي مش مريحاني فانا اقدر بالفعل اتخلص منها وما تظهرش عندي تاني. ازاي اقدر اعمل الكلام ده؟ انا بكل بساطة هروح على edit واروح عند preferences واختار منها general، او هدوس زي ما قلنا في الفيديو السابق على كنترول كي، وممكن وانا واقف على التبويب general اتخلص من التشيك اللي قدام auto show the home screen. اضغط عليها كليك ودوس اوكي. انت دلوقتي المفروض انك تخلصت منها. هتقولي انا دلوقتي ما تخلصتش منها. هقول لحضرتك احنا نقدر نقفل البرنامج ونرجع مرة تانية على البرنامج ونضغط كليك. انتظر لما يفتح معايا البرنامج، وزي ما احنا ملاحظين دلوقتي لما فتح عندي البرنامج ما فتحتش الهوم سكرين اللي كانت بتفتح عندي في العادة على الفوتوشوب. انا دخلت مباشرة الى واجهة البرنامج. طبعا دوت بيسهل عليا اني اقدر اتعامل مباشرة وادخل جوه البرنامج. ولو عايز اعمل اوبن فانا اقدر زي ما قلنا في الفيديو السابق اعمل فايل واوبن او كنترول او ادوس دبل كليك هنا واقدر افتح برضو اي ملف، او اني كمان اقدر اعمل نيو من هنا كده. خلينا نشوف الاعدادات اللي بعد كده اللي محتاج انا اظبطه. فانا دلوقتي لما باجي اعمل فايل واقول له نيو هنلاقي انه بيفتح لي القائمه الضخمه الكبيره اللي قدامنا دي اللي هي بتديني الريسنت والسيفد والفوتو. واحنا قلنا ان احنا في مجال طباعه المنسوجات مش محتاجين فوتو. البرنت قد نكون محتاجينها، الارت والإليستريشن ممكن، لكني مش محتاج الويب ولا محتاج الموبايل ولا محتاج الفيلم اند فيديو. كل دي خيارات انا حاسس ان هي شاغله المساحه عندي. لو عايز اتخلص برضو من هذا الشكل الجديد اللي تم اضافته على الفيرجنات الاخيرة من الفوتوشوب، احنا دلوقتي زي ما احنا عارفين بنشتغل على اخر فيرجن اللي هو اصدار سنة 2022، وتم اضافة هذه الواجهات للتسهيل وزيادة المتعة في التعامل مع واجهة البرنامج. لكن لو انا بشتغل وعايز اشتغل شغل عملي فانا مش محتاج اني اشوف كل هذه الاشياء، فاقدر دلوقتي اقول له كلوز. وتعالوا نشوف برضو لو عايز اتخلص من هذه الواجهة الخاصة بكرييت نيو ممكن اعمل ايه. هنخش تاني ندوس على كنترول كي واخش على البريفرنسز واروح على التبويب جنرال. ولما ندور عندنا هنا كده هنلاقي عندي ثالث خيار في القائمة الخاصة بالاوبشنز. عندي هنا يوز ليجاسي نيو دوكيومنت انترفيس. فانا اقدر استخدم الاعدادات القديمة الخاصة بالنيو دوكيومنت. خلينا نعمل عليها تشيك ونقول له اوكي.
برضو بنفس الكيفية لازم زي ما قلنا قبل كده لازم اقفل البرنامج وارجع افتحه مرة تانية عشان يبتدي يحمل من جديد بالاعدادات الجديدة او بالخيارات اللي انا اخترتها الجديدة. هننتظر على البرنامج لما يفتح معانا وهنحاول نعمل نيو فايل او نعمل كرييت نيو. هنشوف مع بعض كده لما نكبر الواجهة ويفتح معانا البرنامج بالكامل. لو جيت دلوقتي دوست على كنترول ان او دخلت عند فايل وقلت له نيو هيديني النافذه اللي احنا شايفينها الصغيره دي اللي هي فقط فيها الاعدادات الهامه الخاصه بانشاء ملف جديد اللي هي الويدث والهايت والريزوليوشن والكالر مود والباك جراوند كونتنت، كل الاعدادات اللي احنا كنا اتكلمنا عليها في الفيديو السابق. كمان هنا في حاجه مهمه جدا وهي ايمج سايز بدات تظهر معايا، وبالتالي لو غيرت اي شيء في الاعدادات اللي موجوده هنا، يعني مثلا لو اضفت ريزوليوشن مختلف، عند ما هضيف الريزوليوشن المختلف هيديني حجم الملف الجديد بعد اضافة التعديل اللي احنا قمنا بيه. برضو زي ما احنا شايفين احنا بنحاول نسهل على نفسنا التجربة الخاصة بالفوتوشوب عشان تبقى سهل علينا في مجال تصميم طباعة المنسوجات. يبقى كده كمان انا قدرت اظبط لما بفتح فايل واعمل نيو اللي يظهر عندي يكون ابسط شويه من الاعدادات المزدحمه اللي احنا شفناها قبل كده. كمان نقدر ان احنا نغير لون الانترفيس نفسها زي ما قلت لحضراتكم في الفيديو السابق، لان اللون الغامق دوت ممكن يديني تجربه غير صحيحه في الحكم على الالوان اللي احنا بنستخدمها في مجال طباعه المنسوجات. فاذا حبيت اني اغير اللون ده بنفس الكيفيه هدوس على كنترول كي، وكنت قلت لحضراتكم في الفيديو السابق اني هخش على الانترفيس، ومن الانترفيس انا هختار اللون الفاتح دوت الرمادي الفاتح جدا اللي هو ممكن يديني لون محايد اقدر من خلاله اني اشوف الالوان بطريقه صحيحه اكتر وانا بشتغل في مجال طباعه المنسوجات. خلينا نعمل اوكي. احنا كده هنشتغل على هذا الشكل زي ما احنا شايفين. زي ما اتكلمنا في فيديو سابق كمان انا محتاج اني اظبط مجموعه البانلز اللي موجوده عندي هنا. كل البانلز اللي موجودة هنا دي وانا مش في حاجة ليها في المجال بتاعنا في تصميم طباعة المنسوجات. فبكل بساطة انا اقدر مثلا اسحب كل دول كده وبعدين اقفلهم بالكامل، وانا هروح على ويندو، ومن ويندو مثلا هختار لاير. انا اخترت لايرز مثلا، هاخد لايرز هنا بعيد، وبعدين هشوف تاني مثلا لو كنت حابب اني استخدم السواتشز مثلا، وهشوف مثلا لو عايز استخدم الباسز. دول الثلاث حاجات اللي انا محتاجهم، الباقي كله هقفله. اقدر اعمل كليك مع دراج واسحب ديت كده احطها هنا، وبعدين اجيب اللاير الثانيه او البانل الثانيه واحطها تحتها هنا كده، واحط لاير مع باسز هنا. اقدر كمان اعمل ريسايز عشان اظبط الحجم بتاعهم او العرض بتاعهم، فانا ممكن اخلي دي كده لكن اكبر شويه المجال لقائمه لاير عشان نشوف الليرات اللي احنا بنشتغل عليها. وقت ما قدرت اظبط الورك سبيس زي ما احنا شايفين كده، فانا اقدر بعد كده اسمي الورك سبيس دي زي ما عملنا في الفيديو السابق من هنا، واقول له اديني نيو ورك سبيس، وابتدي اسمي باي اسم واقول له سيف. انا كده قدرت احفظ الورك سبيس بتاعتي دي بحيث ان انا لو اتقفل البرنامج بعد كده اقدر ارجع لها بكل سهوله. كمان لما بنيجي نعمل ادراج او استيراد لاي ملف من الخارج، ففي العاده انه بينزل لي الملف هنا عباره عن سمارت اوبجكت. فازاي اقدر اتخلص من موضوع السمارت اوبجكت ده؟ برضو بنفس الكيفيه انا هقدر ادوس على كنترول كي، ولما ادوس على كنترول كي خلينا نكون واقفين هنا عند الجنرال، هلاقي عندي هنا always create smart object when placing. اقدر اشيل التشيك دوت عشان اوفر على نفسي مساله ان هو كل مره بينزلوا لي عباره عن سمارت اوبجكت وانا مش محتاج اصلا للسمارت اوبجكت جوه التصميم الخاص بطباعه المنسوجات. كمان اقدر من هنا من ايمج انتربوليوشن اني اختار nearest neighbor preserve hard edges عشان يخلي لي الحواف بتاعتي حاده تماما في التعامل مع كل خيارات التصميم او العناصر اللي انا هرفقها بالبرنامج، لان احنا في طباعه المنسوجات ما بنحتاجش ابدا الانتي اليزنج او النعومه اللي بيضيفها برنامج الفوتوشوب على الحواف، واللي بيستخدمها كتير من المصممين اللي بيشتغلوا في مجال او الفوتوغرافرز اللي موجودين في مجال التصوير الفوتوغرافي. فقدرنا بالطريقه دي ان احنا برضو بنظبط او بنهيئ البرنامج للتعامل مع الخصائص الخاصه بتصميم طباعه المنسوجات او تصميم النسيج بصفه عامه. هنعمل اوكي. ممكن كمان لما بنفتح طبعا اي ملف هنا، لما بنفتح اي ملف زي كده مثلا زي ما احنا شايفين هو بينزل عباره عن تاب، هنا عباره عن تاب. هنفتح اي ملف تاني فهتنزل كلها عباره عن مجموعه من التابس الموجوده هنا. فلو انا عايز اتخلص من موضوع التابس ده برضو بنفس الكيفيه دوس كنترول كي. القائمه دي يا جماعه زي ما احنا شايفين او الخيار دوت مهم جدا في التعامل مع البرنامج وظبط اعداداته.
انا ممكن من هنا كده ابتدي اتخلص من التابس اللي موجودة عندي. ازاي هقدر اتخلص من التابس؟ خلينا نشوف مثلا لو في الانترفيس او في الورك سبيس هنا open document as tabs، فنقدر احنا نتخلص منها. وكمان انا اقدر اتخلص من الفلوتنج دوكيمنت ويندو ونقول له اوكي. وبعدين برضه هنحتاج ان احنا نقفل البرنامج مرة تانية. افتح البرنامج. لما يفتح معانا البرنامج هنبتدي نشوف ان الاعدادات طبعا اتغيرت معانا وتم ضبطها. هنشوف لو عملت دلوقتي هنا دبل كليك وحاولت افتح صورة مرة تانية زي كده مثلا، فتحت معايا الصورة بالطريقة اللي احنا شايفينها. اقدر احط الصورة هنا، ولو فتحت صورة تانية خالص برضه اقدر ان انا اتعامل معاها بنفس الكيفية. او خدنا مثلا الصورة دي طبعا هي لكن انا مسميهم باسم تاني، اقدر احطهم كده فهم خلاص هيفضلوا عايمين معايا جوه الشاشة كده. اتحرك ما بينهم زي ما انا عايز، عشان لو كنت حابب اخد مثلا من هنا جزء او من هنا جزء اقدر اتعامل معاه، او اخد من هنا كوبي وبيست وما الى ذلك، او اخد حتى بالستام اي جزء، او انسخ منه جزء، او حتى ارسم اكون برسم هنا على الملف وعايز اراجع من ملف اخر، فاقدر انا اتعامل معاهم بنفس الكيفية. يبقى كده ظبطنا كمان كيفية إظهار الملفات المفتوحة على برنامج الفوتوشوب. نقدر كمان نعمل إيه؟ نقدر كمان نتخلص من الانيميتد زوم. فخلينا بس نروح دلوقتي على برضو كنترول كي نشوف تاني إيه إعدادات إحنا ممكن نظبطها. لو رحنا عند التولز، عند الأدوات، التبويب الخاص بالأدوات، انا عندي هنا انيميتد زوم ممكن اتخلص منه، وعندي هنا في زوم ويز سكرول ويل، فنقدر نستخدم دي عشان انا هستخدم السكرول بتاع الماوس في الزوم، فبيسهل عليا كتير جدا واحنا بنشتغل في طباعة المنسوجات. نقول له اوكي. زي ما انتم شايفين دلوقتي معايا اصبح دلوقتي السكرول بيعمل زوم ان وزوم اوت زي ما انتم شايفين معايا. لكن لو رحت على كنترول كي، انا كنت هنا وانا عند التولز كانت المفروض ان ده اللي متاكتف اللي هو الانيميتد زوم، وده لا. خلينا نشوف كده. بصوا معايا دلوقتي هنا اصبح السكرول بيعمل ايه؟ اكنه بيعمل عمل الهاند، او بيحركني او بيخليني اعمل نافيجيشن داخل الصوره بتاعتي او داخل الاطار بتاعي. فتقدر انت تظبط زي ما قلنا. نرجع تاني او كنترول كي، هظبط الزوم بتاعي او السكرول بتاعي على انه يديني زوم، واشيل الانيميتد زوم اللي موجود هنا وهقول له اوكي. هنا يبتدي يعمل معايا زوم ان وزوم اوت. طبعا لو اكتفنا ده نفس الكيفيه، زوم ان وزوم اوت بالطريقه اللي احنا شايفينها. طيب تعالوا بقى، احنا كده ظبطنا الواجهه كلها بالكامل. وطبعا بنحب ناكد دايما على اني بكل بساطه ممكن اعمل نيو ورك سبيس وابتدي احفظها عشان خلاص تبقى هي اللي موجوده عندي دايما. اقدر بعد كده لو اتغيرت في اي وقت، او انا حتى لو رحت هنا عملت اسينشالز وبعدين قلت له ريست اسينشالز خليته يرجع على الريست بتاعته، فنقدر بكل بساطة ان احنا نروح على اللي احنا حفظناه عشان يظبط لي كل الاعدادات اللي احنا بنتكلم عليها. طبعا كنت قلت لحضراتكم ان انا بعمل نيو ورك سبيس والمفترض ان انا اخد معايا كمان الكيبورد شورت كات والمنيوز والتول بار. لكن قبل ما نعمل الكلام ده خلينا نرجع تاني ونحاول نظبط مع بعض التولز. فعشان اظبط عندي صندوق الادوات، انا دلوقتي ممكن اخليه زي ما قلت لكم عبارة عن عمودين بالطريقة دي، وهيكون عندي علامة موجودة هنا فيها edit التول بار، فنضغط على edit تول بار. او ممكن كمان نروح عند edit من هنا ونبتدي ننزل تحت خالص كده واشوف عندي انا التبويب اللي اسمه تول بار او الخيار اللي اسمه تول بار. من هنا كده هو بيقول لي شوف، انا ممكن دي كده اتخلص منها، العلامة اللي موجودة على التول نفسه او التول بار نفسه اتخلص منها. اقدر كمان اتخلص من العلامات دي اذا حبيت، لكن انا شايف ان العلامات دي ليها اهميه كبيره. طبعا ما نقدرش نستغنى على الكالر بيكر الموجود هنا، وكمان عندي دي خاصه بالماسك اذا كنت هتعلم على بعض المساحات، ودي الخاصه زي ما قلنا بالفول سكرين مود. بتهيألي الثلاث علامات مهمين. او برضو انا كل الخيارات اللي بشرحها لحضراتكم دي واللي بتكلم فيها هي مساله نسبيه. انا شايف ان دي ممكن تسهل عليك كمصمم طباعه منسوجات. لو انت حضرتك محتاج تفتح مثلا بانلز تانية زيادة او تسيب اعداد من اللي انا قلتهم، مفيش طبعا اي شيء يلزمك بتغييرهم، مفيش اي مشكلة. احنا بنحاول بس اقول لحضراتكم ازاي تكون تجربتنا اسهل واحنا بنشتغل طباعة منسوجات او تصميم طباعة منسوجات على الفوتوشوب. طيب خلينا نرجع بقى هنا كده للقائمة بتاعت الادوات. هنلاحظ ان الاداة دي مثلا موجودة هنا وتحتها الموف تول زي ما احنا شايفين. طب الاداة دي اللي هي الريكتانجولار ماركيو تول فموجودة هنا وتحتها ثلاث ادوات دول كمان. تقدر انت تاخد مثلا دي وتبعدها كده عشان تخرج تبقى بره، ما تبقاش تحتها واحدة، لا يبقوا الاتنين مكشوفين قدامنا كده على التول بار. اذا حبيت تقدر برضو دي تفردها
تقدر دي تفردها، اي واحدة منهم تقدر تفردها، بحيث ان انت ممكن تحصل على صندوق ادوات الادوات كلها بتاعته مكشوفة، مفيش اداة مستخبية تحت التانية. لكن طبعا احنا هنعمل ريستور ديفولت، رجعتهم هم زي ما كانوا. في احتمال اني اكون عايز ارتب دي فوق او اخلي العرض بتاع دي فوق، زي ما انت عايز تقدر تغير، فبدل فيهم ورتب وهيئ الادوات بتاعتك بالطريقه اللي انت حاببها. بعد ما تظبط الادوات بتاعتك وتخلي العرض بتاعها مريح بالنسبه لك، ابتدي اعمل سيف بقى. يعني انا افضل ان انا اعمل سيف للبريسيتس دي واحفظهم هنا باسم مثلا كده سيف، فعشان لو انا غيرت اي اعدادات موجوده هنا تبقى محفوظه عندي دايما، لو اتغيرت لاي سبب من الاسباب اعرف ارجع لها تاني واشتغل عليها. بعد ما تخلص اعداداتك وظبط الجزء بتاعك هنا، قلنا ان احنا هنشيل ده كده، هنلغيه، هنعمل دان كده. بقى الشكل بتاعي الخاص بالتول بار اصبح بالنسبه لي افضل بكتير من قبل كده. طيب في حاجه بقى مهمه جدا لازم نعرفها ولازم نظبطها على برنامج الفوتوشوب لما نيجي نشتغل في طباعه المنسوجات، الا وهي احنا كنا اتكلمنا في فيديو سابق وهحاول احط لحضراتكم اللينك الخاص بيه عن خصائص الراستر ايمجز، وكان في خاصيه مهمه جدا من ضمن هذه الخصائص هي الانتي اليز. بالنسبه للانتي اليز هو زي ما قلنا هو بيحاول الفوتوشوب انه ينعم الحواف اللي موجوده عنده، بحيث ان هي بتساعد المصورين الفوتوغرافيين في انهم يطلعوا صور اقرب الى الواقع. لكن احنا في مجال طباعه المنسوجات احنا مش محتاجين الدرجات البينيه دي خالص، لان دي هتاثر عندي لما اجي اعمل بعد كده عمليات الانتاج واحاول اعمل فصل لوني للالوان بتاعتنا اللي موجوده في التصميم. فعشان كده انا لازم اتخلص منها تماما على الفوتوشوب. طيب ازاي انا اتخلص منها؟ هي اصلا موجوده فين ولا انا بشوفها فين؟ بكل بساطه هقول لحضرتك انك دايما هتلاقيها في الادوات المتعلقه بالسلكشن. يعني لو رحنا مثلا على الريكتانجولار مارك يو 2، اخترت اداه الريكتانجولار مارك يو 2، هتبص تلاقي هنا في انتي اليز موجودة، انتي اليز، يبقى الخيار موجود. لو كان الخيار ده متفعل اذا انت اي سيلكشن هتعمله هيكون فيه انتي اليز. طيب تعالوا نروح على مثلا الاليبتيكال مارك يو تول، ابص الاقي الخيار مفعل اهو. طب هتقول لي اشمعنى الريكتانجولار مارك يو تول ما كانش موجود فيها؟ لان يعني هقول لك لان الريكتانجولار مارك يو تول بترسم يا مربع يا مستطيل، وفي العاده دايما لازم المربع والمستطيل الحواف بتاعته او الزوايا بتاعته الاربعه لازم يكون فيهم حديه، يعني لازم تكون زاويه قايمه تماما. فعشان الزاويه القايمه اللي موجوده عندك دي، فهو دلوقتي كده ولا كده هو مش هيقدر يعمل انتي اليز في الزاويه دي خالص، لكنه موفر الاوبشن لما تيجي تشتغل على الاليبتيكال مارك يو تول، فلازم ترجع هنا وتشيل او تلغي الاوبشن اللي موجود. روح على السنجل رو مارك يو تول، وبرده لو لقيته متاكتف شيله. روح تاني عند السنجل كولوم مارك يو تول، لو لقيته متاكتف شيله، ما لقيتش خلاص ارجع بقى لاخر او اول اداه زي ما انت بتشتغل في العادي. سيب المارك يو تول وروح عند اللاسو، وفي اللاسو احنا ممكن نرسم بشكل عشوائي، عشان كده هتلاقي الانتي اليز موجوده، فشيل العلامه اللي قدام الانتي اليز. روح على البوليجونال لاسو تول، لو لقيته شيله. روح تاني عند الماجنتيك لاسو تول، ولو لقيته برضه شيله. ارجع تاني رجع الاداه زي ما كانت. احنا كده لغينا الانتي اليز تماما في كل ادوات التحديد اللي احنا هنستخدمها واحنا بنشتغل في تصميم طباعه المنسوجات او تصميم النسيج بصفه عامه. ارجع تاني كمان لسه عندك الاداه الموجوده هنا الاوبجكت سيلكشن دي مالناش دعوه بيها، مش هيبقى فيها انتي اليز، لكن خليني اروح على الكويك سيلكشن واشوف هل في انتي اليز. مفيش انتي اليز. طيب هل هلاقيها في الماجيك وان تول؟ ندور هنلاقي هنا في انتي اليز. شيل الانتي اليز عشان الحواف بتاعتك تبتدي تكون حاده وليست مدرجه، ما فيهاش اي لون متدرج خالص. طيب كمان ما تنساش بقى انك كمان وانت بتشتغل على البينت باكيت تول، والبينت باكيت دي المفروض انها موجوده فين؟ تحت الجريدينت تول. روح على البينت باكيت تول برضو دور هتلاقي في انتي اليز، فارجوك الغي الانتي اليز، احنا مش محتاجين انتي اليز تماما في تصميم طباعه المنسوجات. لو حضرتك وصلت الى الاعدادات دي، اذا انت قدرت بكل بساطة انك تهيئ برنامج الفوتوشوب للتعامل مع مصمم طباعة المنسوجات، وكمان عشان يديله تجربة رائعة وتساعده جدا في الحصول على نتائج مطابقة جدا
للواقع اللي بنشتغل فيه، او كمان ملائمة جدا للمجال بتاعنا، مجال الطباعة ومجال فصل الالوان المتعلق بطباعة المنسوجات. واحنا بنشتغل زي ما احنا عارفين على فصل الالوان سبوت كولر او الوان تركيز، الوان محددة. فاحنا مش محتاجين اطلاقا يبقى فيه اي تدرجات، لان انا ما بعملش فصل شبكي لالوان الطباعه الاربعه اللي هو CMYK. انا ما بشتغلش بهذا النظام، ولكني بشتغل بنظام السبوت كولر. فعشان كده انا عايز تكون الفروق اللونيه ما بين المساحات المختلفه على التصميم قويه جدا وحاده جدا وشارب جدا، ومفيش اي مزج تماما عند الحواف ما بين اي مساحة والتانية او اي لون والتاني. بكده اكون قلت لحضراتكم اعدادات مهمة جدا تنفعنا في الشغل على الفوتوشوب، عشان انا كده بحول البرنامج كما لو كان برنامج تصميم طباعة منسوجات، او كما لو كان برنامج فصل لوني في مجال تصميم طباعة المنسوجات. من نهاية الفيديو نكون تقريبا قلنا كل المعلومات اللي ممكن تساعدني في ضبط واجهة البرنامج، ضبط الادوات الخاصة بالبرنامج، ضبط القوائم الخاصة على البرنامج، ضبط حتى كل اداة ازاي اتفاعل بيها مع الخيارات المختلفة الخاصة بالبرنامج. كل الكلام دوت احنا قلناه في الفيديو. يا ريت حاول تطبق اللي احنا قلناه بكل دقة، وشوف اذا كان في اي خيار من الخيارات اللي احنا قلناها مناسب ليك تقدر تستخدمه. في خيار انت حاسس ان انت ممكن تستبعده تقدر تستبعده، مفيش اي مشكلة. المهم ان احنا بنحاول نوفر على نفسنا او نسهل على نفسنا التجربة التفاعلية بيننا وبين برنامج الفوتوشوب عشان نقدر نعمل تصميم لطباعة المنسوجات. اتمنى تكون المعلومات اللي احنا قلناها كانت سهلة وبسيطة، ولو عجبك الفيديو يا ريت تعمل لايك وتشير، وقبل ما تمشي يا ريت ما تنساش تشترك في القناة وتفعل زر الجرس. وانتظروني في الفيديو القادم ان شاء الله. هنحاول نتكلم على ازاي نستخدم الكالر ريدكشن او ازاي نعمل اختزال للالوان اللي موجودة في تصميم طباعة المنسوجات عشان نقدر نتعامل معاها بكل سهولة ويسر على برنامج الفوتوشوب. فانتظروني في الفيديو اللي جاي، واترككم في حفظ الله ورعايته، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.